هيا رانا لايف دركا. السلام عليكم اليكيب، ما كان حتى واحد. طلعوا علينا طراه. وين راكم؟ انا نبغي نحكي من الاول اللي يدخل شكون هو ولا واش يسميوه، شكون هو الاول اللي يدخل. دوك تشوفها 0 بدا اوب 4 5 6 8 وبدا 40 50. ها دخل واحد. ها شكون الاول؟ واحد. هاي واش يسميوك انت دوكا اللي دخلت؟ واش يسميوك؟ شكون فيكم الاول؟ عبد الرحمن سيرات السلام عليكم تحياتنا. وزكريا مفتي السلام عليكم تحياتنا. بندي دامورات السلام عليكم خويا، ان شاء الله راك بخير. توفيق ان شاء الله راك بيان. صحه فطوركم يا ليكيب كيما راكم واحد بواحد. قالت لك فريال انا هي الاولى يا اختي، والله ما على بالي. تفهمي وصحابك وليكيب تزيد خمم وشوفوا شكون الاول. صحه فطوركم رضوان ان شاء الله راك بخير. رضوان خويا صحه فطورك. امين صحه فطورك خويا ان شاء الله راك بخير. السلام عليكم خويا ان شاء الله راك بخير. توفيق سي عبد الرزاق الصوت راه يتعاود كي راني نسمع روحي عندك. سي بون التليفون مالا. وليدين محمد بن باس السلام عليكم. ليكيب صحه فطوركم. عبد الرحمن سيرات صحه فطورك خويا. وروشام بن زيان طفل ولا طفله صحه فطورك. واش راكم شويه بارطاجيو لنا اللايف يرحم باباكم ان شاء الله راكم بخير وكل شيء. فطرتوا بيان كليتوا مليح ما كليتوش؟ احكيوا لنا شويه يا سيدي، احكيوا لنا شويه على الماكله يا جد. كنسيت ندير قهوه اقسم بالله. اقسم بالله غير نسيت ندير قهوه. واش راك السي عبد الرزاق؟ والله الحمد لله. دونك صحه رمضانكم، صحه فطوركم اخويا. شرفتنا بهذه الدعوه هذه، يعطيك الصحه. راك درت لنا الشباب بزاف. شرفنا بالحضور تاعك سبحان الله. لا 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 غير شرف ليا فريمون، باسكو عطيتنا فرصه باش نتلاقاو مع ناس ميم فيرتوالمون. نسرو شويه ندوزو وقت مليح ان شاء الله. ربي يعطيك ما تمنى. وربي سبحانه الكريم هو اللي عطانا الفرصه باش نقدروا نديروا حاجه هكا، وان شاء الله ربي يوفقنا اكثر ويوفق لنا في كل ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ندوزو وقت مفيد ان شاء الله. ليكيب بارطاجيونا اللايف يرحم باباكم باش نتعلموا من السي عبد الرزاق باش الشيء اللي كان في راسو كيما راهو نخرجوه. بارطاجي اللايف نتايا، بارطاجي اللايف باسكو اليوم حنتعلموا بزاف وبزاف حوايج من السي عبد الرزاق، وخاصه ثم خاصه المونت تاع الماركتينغ، ويحكي لنا على الاكسبيريونس تاعو ناسيونال ولا انترناسيونال. مالا بارطاجي جد اللايف على باك بلي يزيد خمم جيب غير الواعرين غير القويين غير البابر الغواصات يا خويا. بارطاجي جد اللايف يرحم باباك، وطاقي زوج ناس ملاح. انت طاقي زوج متربيين يخافوا ربي محترمين كيما نتايا، وانت ثاني طاقي زوج صحاباتك، وانت كل ما طاقي صحاباتك عارفين بلي انت غياره وحساده وما بغيتيش الخير صحاباتك. فرد خطره. بن عيسى قال لك مرزاق رزق مرزاق. هذا السوريال. وانا نقول له عموره عمي مير. بجلال خير ان شاء الله. عبد الباسط قال لك ان شاء الله يكونوا كاع بخير. رمضان هذا يجوز بالصحه والهنا ان شاء الله على الجميع، علينا وعلى كل مؤمن ان شاء الله. حبه بون رمضان شويه بو بارتيكولير، شويه مختلف، مي فيه بزاف امور ايجابيه انا في رايي. والله غير بيان. دونك نبدلوا شويه نخرجوا من لا روتين. اسمع اسنا تشوف دواجي محمد قال لك جمال ما راكش تلعب خلاص راك تجيب لنا غير الواعرين. بيان سير سبحان الله يا ربي. غير الواعرين يا جدك. ربي جمال طلعتنا بزاف لا بريسيون. اش بيك؟ والله غير شكرا لله سبحانه الكريم، وشكرا لنسيم بلوار بزاف اللي راه هو يتهلا فينا بالوعد. يعطيه الصحه. نسيم راك تتفرج في اللايف ولا وين راك؟ راك تضرب في العقاقر وين راك؟ انا العقاقر هما توابل ياك. بارطاجيت اللايف باش كيف اللي تبع اللايف نتاعك ولا ها؟ نعم نعم دايما اللايف بارطاجيته ولا مازال؟
Si, bon, je suis en train de partager justement. Hein. لا ما راني ها ليكيب بارطاجيونا الله يحفظ لكم باش نستافادوا من سي عبد الرزاق، الله يجازيكم والله، باش الناس كل تستافاد بالدارجه الجزائريه، المعرفه اللي يا الله استغفر الله يا ربي بسم الله. الله يفهم. صحفتكم زيد خمم الله ايبيزون 16 ليكيب بارطاجيو اللايف كيما رانا قاعدين نبارطاجيو. سي جمال شفت الكومونتير قال لك اللي يسموا مع عبد الرزاق كاع يجيو يهتموا بالتسويق. وراه اسمه عبد الرزاق ما هو يسميه بن عوالي. ما نعرف بالك صح سي جمال ممكن الله غير ممكن. قال لك طيب، قال لك وين كانوا هذا الادمغه مدرقين. ان شاء الله زيد خمم يفوتوا الطيارات الواعرين يا ربي الكريم. الجزائر فيها يا سي عبد الرزاق والله غير فيها العجب. انا راني حاير، انا راني كل يوم ديكوفري واحد مريض في راسو ربي يبارك. سي جمال بالك حنا اون طونك هكا فورماتور وكي يكون عندنا لوكازيون نتلاقاو مع ناس في دي زيفينمون يا ودي حنا نحيو نحيو صافي دير معناتها معنا بنات واش كاين يا شاك فوا الله يبارك يعني تفتح عينيك تاع الصح. بالك باللي تروح تعلم انت ثاني والله غير واش فيك سبحان الله دار والله غير وقد ما تقول عرفت مازال والله غير تشوف راه كاين ربي اللي يعلم به. عبد الرزاق ثلاث اللي يعرفوك كل يسميوها عبد الرزاق. هذا هذا يسموه عبد الرزاق محمد العبادي. قال لك عبد الرزاق ان غرون مسيو بو بيني يا خويا. امين يجمعين ان شاء الله اجمعين. الياس قال لك الياس الوابح قال لك كوتش عبد الرزاق معليش تعطينا نظره عامه على التسويق الالكتروني. معليش نهضر عليه خلي السا يحكي لنا شكون هو واش فطر اليوم واش كلا واش ما كلاش تاع الدار لهم بعد رحمه ربي. سي عبد الرزاق كلو على ربي باش ما نطولوش على ليكيب تاع زيد خمم. ليكيب زينه صحه فطوركم ان شاء الله راكم بخير. ونخطيك بالسؤال الصعيب اللي ليكيب تاع زيد خمم كيما راهي تعرفوا اللي قالوا واش يسميوه قذافي. من انتم؟ من انت يا شكون؟ من نحن بون انا افيك كل تواضع انا سموني عبد الرزاق لوبار دونك معروف بمرزاق بوكو بلوس في لي بارتي سي عبد الرزاق. واش نقدر نقول لك مواطن تو سامبلومون يعني مواطن عادي عايش في الجزائر depuis sa naissance 42 ans. كاينه حاجه اللي صدير بوتيتر حاجه بارتيكولير هي لا سواف هذيك تعطش للمعرفه والثقافه هذيك. دونك دوبي جون اج نحبوا نفويني وكيوريوزيتي نقراو تحفيدنا مجله هكذايا ماذا بينا نقراوها. دونك ماذا بينا تاني نحطوا الناس في الصوره يعني هذه 30 سنه اون arrière il y avait pas l'internet, il y avait pas le Google, il y avait pas beaucoup de choses يعني التليفون السمارتفون rien du tout. دونك غير تحفيد داك ان ماغازين مجله سورتو ماغازين سيانتيفيك ولا ميم بوليتيك ولا نقراوه ونعاودوا له 20 خطره على الاقل. دونك نحفظوه. من عام هذه السنه قلت لك عندك دائما واش من عام هذه تاع المجلات والدنيا هذه في لي 80 هذه نحكيو لي زاني 80 انا زايد 77 دونك في 80 تلفزيون تبدا على 5 تاع العشيه وتخلص على مينوي كاين اون سول شان بروغرام نقدر نقول لك درك حافظينه القران الكريم بعد دونك فرونشمون كان عندنا هذاك التعطش تاع التعلم وتاع الثقافه هذاك خلانا ما باليش اذا كان لو كا تاعي وحدي ولا جو بونس كي سو كا تاع تو الموند. انا من بعد اشاك فوا نطيحوا في ديسكوسيون مع ناس تقفوا ناس قاريين شويه نديروا لينا بيان نستغلوا بيان ونركزوا معاهم مليح باش نتعلموا سواء في علوم كما نقولوا التكنولوجيك ولا علوم ناتورال ولا جو سي با لاسترونومي
تو سكي ميستيريو ثاني حاجه اللي تكون ميستيريوز، حاجه اللي فيها شويه الغرائب، نقعدوا غير كما نقولوا نصمتوا ونفهموا لا كيوريوزيتي هذيك. دونك فوالا بيتيت ا بيتي درت بيرسونيلمون درت الباركور سكولير لو بلو نورمالمون دو موند. قريت دونك انا ابن حي شعبي على كل حال في كليمات فرنسا، دونك ما نعرف لي يعرفوا الجي، دونك يعرفوا كليمات فرنسا باب الواد. كبرت 20 سنه تما، يعني الشباب تاعي جوزت في هذاك الحي هذاك، وقريت دونك حتى التيرمينال، حتى الباكالوريا. دونك الباكالوريا كان شويه صعيب علينا باسكو كان عوام شويه ديفيسيل، ماشي شويه يعني بزاف. التسعينات يعني نحكي لك على 94 95. ماذا بينا ما نحكيوش على بيريود هذه باش ما نقلقوش الناس، باسكو المهم انا ركز لي على كيما حبساتكش وكملت قريت، هذاك هو الشيء اللي يهمني. والله شوف نقول لك حاجه، مادام كنا سوجي نحكيو عليه غابيدمون هكا برك كاسي عبد الرزاق راه تاعك انت بصفه يعني مبسطه. يعني الانسان لازم يحاول يتصور هذا الشيء. هذيك الناس اللي كانت تروح تقرا كانت مهدده بالقتل، تخرج الصباح تخرج من الدار تاعكم تلقى اسمهم هذوك لي تراكت هذوك لاصقين مكتوب دراسه ممنوعه، واللي يروح يقرا ويعرض نفسه للخطر. ما نحكي لكش على لي زالير تاع لابون، ما نحكي لكش على كاع واش صرا. المهم لحقنا وين يفالي ديسيدي. انا مثلا في الدار الاب تاعي يعني حكمنا كاع كيما كنا احنا 5 خاوه واخواتات، دونك قال لنا درك يفو ديسيدي. قالنا جو بونس يفو ديسيدي اسكو تكملوا تروحوا للمسجد ولا ما تروحوش للمسجد، تو سامبلومون. On a répondu le plus normalement du monde, le plus naturellement du monde. ما نعرف سيتي l'inconscience ولا وشنو، ماشي باش نقول لك زعما حنايا كنا حاجه فور ولا، قلنا له حنا ميتين دو فاسون حنايا نكملوا، ماشي على جال الحوايج كيما هادو يحبسونا على القرايه وعلى المستقبل تاعنا. الحمد لله شحال كان في الله يجازيك الوقت هذاك 20 نعم دايما شحال كان في عمرك ابري العام هذاك تاع الباك؟ 94 كان عندي 17 العام اللي جوزت فيه الباك بكالوريا. دونك بون يعني نحكيك افيك ان بو ديموسيون، سي ديفيسيل باسكو سا فريمون كان واحد لي سوفونير شويه ديفيسيل. حقنا وين كنا نقراو نديروا الادوات تاعنا المدرسيه نديروهم تحت التريكو، تحت التريكو باش تروح تقرا، باسكو تخاف كي تمشي في الطريق تخاف يشوفوك الناس راك رايح للمسجد يبيعوك ولا واحد يحب يضرك ولا راك تعرف كيفاش. دونك كنا نمشيو صح ريسك الوقت هذاك. وي سيتي ان غران ريسك. حنا انا بيرسونيلمون جي اسيستي ا بليزيور اساسينا كان قدامي دي كا يعني نقدر نحكيهم لك بالديتاي مي جو بريفير با ان توكا. قرينا الحمد لله ربي عطانا القوه كملنا قرينا ابوبري ما نكذبش عليك. انا جوزت 95 جوزت باكالوريا سونس اكزاكت، قريت ماتينام. ما كانش عندنا بروف تاع المات، ما كانش عندنا بروف تاع الفيزيك والشيمي، بروف تاع سيونس خطره كاين خطره ما كانش. دونك ايماجيني تقرا تيرمينال جوز الباك ما عندكش با البروف تاع لي ماتيير اسونسيال، باسكو كانوا يخافوا ما يجيوش صعيبه واش بيك سبحان الله. دونك الحمد لله. ولا غير دايوغ سي سامبل، نهار فيشاونا لي ريزولتا دو باك حبطنا هكايا، كنا جماعه تاع صحابنا هكذايا. دايوغ جو لي سالو نحييهم الى نشوفوا. دونك حبطنا باش نشوفوا زعما لي ريزولتا، راك تعرف سي امبورطون لي ريزولتا تاع الباك هذاك ماشي ميساج يقولوا لك كديت ولا لازم تروح نتايا وتشوف دير بك واحد سسبانس. كاين اللي قاعد يعس في لا راديو، كاين اللي يحوس في الجورنال، تحوس 10000 نو باش تطيح في الاسم تاعك ولا تاع اسمك شي واحد تعرفو. فرحنا باش نشوفوا زعما لي ريزولتا. لحقنا ليكول مازال ما فيش ما كان والو. انا قلت لهم جماعه، قلت لهم روح حنا قرينا، حنا ما قريناش، حنا هذا العام قرينا بور لو باك، مي العام الجاي نجوزوا الباك. هذا العام سي با سيريو شغل on n'était pas prêt, faut dire la vérité, on s'est très mal préparé. ورحنا المتحف، راني شاف هذيك الضربه، حبطنا
المتحف رياس البحر هذاك لوباسيون 23. باستون. ريحنا حتى الجهات الخمسه، ريحنا حتى الجهات الخمسه كيغلق المتحف جينا طالعين دوكا دوكا، عاودنا ولينا دزنا قدام الليسي نضربوا طلا، لقينا بليك الخواجات وشاف لي ريزولتا لي فامي تاعنا داروا زرده وراحوا. كنتم وين كنتم؟ لا رحتوا علقوا ولا رحتوا كنا خلاص ما دانيش في بالنا كاع نجيبوا الباك ولا نحوسوا نقراو ولا خلاص. اسبيري سيتي ديفيسيل لا سي تري دور. دايوغ في لا كلاس اللي كنت فيها تاع ليسونس اكزاكت كنا 42 واحد. On était seulement deux on a eu le bac هذاك العام. On était seulement deux. واحد. هذاك العام راني شايف مليح لو تو دو ريوسيت كان 11%. 11%. سي تو سي تو سكي يافي كوم. من الكلاسه كامل نتايا وصاحبك اللي ديتو الباك؟ انايا وهذاك صاحبي هذاك حكايته حكايه. هذاك ان موا افون il a perdu son père et son frère assassinés قدامه. هو سلكلها. Et on a fait vraiment beaucoup d'efforts, beaucoup de solidarité اللي حبيت مع هذا السيد هذايا، مع الكوليك تاعنا الزميل تاعنا، طلعنا المورال تاعو باش يقرا. احكي لي بعدا زعما هكاك بعد الامور كامل وديتو الباك تاعكم؟ والله غير سيدي غير يا جديك ربي باك دوكا كلشي كاين تقرا سبحان الله يعني. ولا غير تحير فرانشمون سي كوم ان ريف شغل سيتي كوم ان كوشمار. على كل حال الحمد لله. انا نقول لكم حاجه يعني الناس اللي ما عاشتش هذاك الوقت ما تقدرش تصوروا شحال كان سي ديفيسيل، مي ماذا بيا حتى واحد ما يعاود يدوز هذيك لا بيريود. دونك لا بي كيما الرزاق شغل تتفكر باللي تاع الصحه رانا بيان سما الحمد لله يا ربي وان شاء الله. كاينه حاجه مالغري تو سادير ميم سي اون با كونطون سور زعما ما اناش فرحانين بشي حوايج مثلا اقتصاديه ولا اجتماعيه ولا ثقافيه ولا بصح كاينه حاجه مينيموم كي سابيل لا بي. على بالك بلا ما تكون السلام ما يكونش الامن ما تقدرش تخيل حاجه تحوس على حتى حاجه اخرى. الحمد لله. انا هذاك الوقت كنا نخرجوا الصباح ما على بالناش ولا نوليو العشيه تو سامبلومون. هذا اتونتا، هذه بومب، هذا اساسينا ايتترا. كنا نقولوا يا ربي بك يخلص علينا هذا معليش ما يخصنا هذه ليسونسيال كو تفوت. دونك الواعر بزاف يعني. انا جو لونس ان ابل يعني الناس مهما كان انسان ينتقد وعنده شغل لا فولونتي دو شونجمون ايتترا بصح جامي سون لا بي، جامي سون لا سيكوريتي. وبعد هذا الشيء الكبير الصعيب هذا ربي يبارك الواعر اللي يبان لي ماشي اي واحد يقدر يفوتو. الحمد لله يا ربي ديتو الباك وكل شيء. انا احكي لي بعدا كي ديت الباك ليومنا هذا كيفاش من نهار اللي ديت فيه الباك. ايوا الباك مثال هذا عبد الرزاق اللي راه معنا اليوم في اللايف. الو الباك من بعد يفالي راني حنخليك في الكرون ايكرون باش كلي نتفرج نستفاد شويه مامانا. سبحان الله. يا خلاص اون فا هذيك لا بيريود الكحله هذيك وندخلوا في حاجه بوزيتيف حاجه تري جويوز بزاف. تفضل سي عبد الرزاق. دونك الباك 95 parce qu'en fait je l'ai passé 3 fois. Donc avec الاولاني 95 comme نايا سيونس اكزاكت. دونك مع التلام كما كانوا يقولوا زمان كان عندي انسبيراسيون باش نقرا دي موديول enfin des spécialités techniques. Donc كيما le premier choix تاعي c'était la pharmacie. La moyenne ne me permettait pas tout simplement parce que donc حكيت لكم علاش parce que les études كانوا شويه صعاب بزاف علينا. Donc on m'a orienté vers le commerce. Avec comme une petite anecdote pour dire que le commerce c'était finalement c'est un destin. Alors قبل ما يخرجوا لنا les résultats تاع لي شوا تاعنا parce que à l'époque كنا نعمروا واحد لافيش فيها 20 رغبه كما نقولوا تكلاسيهم على حسب السوي تاعك. Et le premier c'était la pharmacie, deuxième c'était l'informatique,
Et le troisième, c'était le commerce. Ouais, le commerce parce que la famille, donc le papa, le frère et tout, واحد comptable, l'autre aussi كان يقرا la comptabilité. Donc, ça, par nature, si vous voulez, كنت درت le commerce comme étant troisième choix. Mais قبل ما يخرج les résultats تاع le choix تاعنا l'affectation finale, خممت كاين le papa قال لي تاخذ برايي كاين un concours تاع l'INC. اليوم راهي اسمها EHEC. زمان اسمها INC, l'Institut national de commerce. Ça serait bien لو كان ندير le concours, on sait jamais, parce que بالك انت في les choix تاعك يعطوا لك une spécialité ولا يرميوك في كاش بلاصه بعيده. Au moins, si tu arrives à avoir le concours تاع l'INC, تكون في une spécialité تقدر ديرها ومليحه ونعاونوك فيها, etc. Donc j'ai passé le concours تاع l'INC et on devait prendre que 30 personnes, 30 واحد. Et comme par hasard, c'était au mois de juillet, donc j'ai reçu les résultats de l'affectation, donc الرغبات من عند l'institut, donc l'ESI, اللي اسمها دوكا l'ESI, donc ex-INI. عطاوني commerce aussi. Donc j'ai eu le concours تاع l'INC, commerce, ou le choix تاعي في البكالوريا عطاوني commerce. Donc je me suis dit automatiquement on est رايح commerce, et j'ai choisi l'école supérieure de commerce pour plusieurs raisons, parce que j'ai préféré une école déjà, et deuxièmement parce que تاني à la proximité كانت تجيني أقرب. ما كانش le transport اللي كاين دركا à l'époque, donc c'était un critère تاع le choix تاع الآخر. من بعد la première année, donc j'ai décidé قلت نقرا commerce quand même خير من نقرا une spécialité ما نش حبها. Et en attendant, j'ai décidé de faire un deuxième bac. Et j'ai refait le bac et je l'ai eu avec une très bonne moyenne. من بعد حلات لي تاني j'ai refait une troisième fois le bac. Je l'ai eu une troisième fois. خلاص قلت بزاف هيا c'est bon. عجبتك؟ Après le commerce, la première année, deuxième année, حسيت روحي c'est-à-dire في le moule تاعي حسيت روحي bien. Vous voyez. Donc j'ai décidé de continuer في le commerce. D'ailleurs, quand inscrite le deuxième bac inscrite في باب الزوار pour étudier l'informatique, j'avais une très très bonne note d'accès. Et finalement, نحكي لكم petite anecdote parce que c'est important de partager. c'est vrai, تفضل. نحكي لك هذه يعني c'est une petite confidence. Alors كنت نقرا في l'école de commerce وباب الزوار en même temps. الاخر لانسكريبسيون تاعي ماشيه سادير نهار ليكزامان نقدر نروح نجوز ليكزامان اي تو. الوغ لو بروميير جور تاع ليكزامان في باب الزوار رحت كوميم كانت تجي بعيده ترونسبور ايتترا. جو فو جور نحلف لكم غير لحقت لتما لحقت عند الباب تاع لاكلاس لقيت الناس يخدموا سادير بداو ليكزامان. انا كنت شويه روطار واحد 5 دقائق روطار. شفت فيهم هكذا قلت بون هادو قراو عام كامل هما يجيو يشقاو تعب ترونسبور لا ريفيزيون ايتترا وانايا راني جاي هكذا شغل كما نقولوا كما بابيون سور هكذا حواس بكري كي تدخل قسم الايطالي يقول لك واش جيت حواس. والله العظيم قلت non. J'ai décidé de faire demi-tour. يعني par respect à ces gens-là, par respect à l'effort اللي داروا هاد الناس هادو. parce que entre parenthèses هذاك العام اللي جوزت الاولاني في ليكول كوميرس تعلمت بزاف امور. l'école de commerce c'était l'école نقولوا صارمه لا ريغور. نقدر نقول لك باللي ما تزيرناش في البريمير والسي ام والباك كيما تزيرنا في ليكول de commerce. تجي روطار بربع ساعه ما تدخلش ميم جوستيفيكاتيف في البوين هذا بك النظره نتاعك في الزياره هذا والالتزام زعما واش نقول اسك مليح ماوش مليح لازم ماوش لازم فرانشمون في لي زيتود لازم. انا مانيش نقول لك باللي لازم الانسان كما نقولوا 100% تاع وقته يحضر كاع لي محاضرات ايتترا بصح يفي لو ماكسيموم باسكو سي امبورطون كي تعطي قيمه للعلم لو سافوار تعطي قيمه ديجا للاستاذ تعطي قيمه للعلم في حد ذاته. صدقني انه تولي لك لو روتور. انا بلوطار باسكو مع الاول ما فهمتهاش هذه كانت تبان شغل صعوبه و سي اون ديفيكولتي وتعبنا بزاف ايتو. كنت نقرا كنت نقول علاش كاع تزير. انا كنت نستنى نلحق الجامعه باش نسرحونا شويه
فينالمون في ليكول كوميرس زيرونا بزاف. اي با صدقني نهار لحقت الموند دو ترافاي يعني افيك تو مون ريسبي كو جو دو ا تو الموند كاين اون غران ديفيرونس اخي يعني ما بين انك تقرا في جامعه وبين السيستم تاع القرايه شويه يعني مسرح بزاف وما كانش هذيك الصرامه ما كانش كذا وانك تقرا في ليكول كوميرس. انا في حد ذاتي جي لوكازيون باش ندير دي زونتروتيان الناس يعني نهار لحقت الخدمه اي تو il fallait recruter كان le gérant هذاك الوقت il m'avait chargé de faire des entretiens. والله غير رحت avec le principe ولا l'idée زعما باش نسهلوا الامور للشباب ما عندوش تجربه نعاونوهم ايتترا. صدقني انه يعني مالوغوزمون الجامعه تاعنا على كاين نحكي على هذاك الوقت باسكو درك ما نقدرش نحكم فريمون ما كانش مستوى يعني للاسف الا من رحم ربي. كاين شويه هكذايا جو بونس كو لو سيستيم تاع القرايه ما راهوش سريع في الجامعه بالعموم. مانيش نقول بليك لا بكل صراحه سي عبد الرزاق اسمح لي انا بيش كان مانيش يونيفرسيتار ونحمد ربي كي مانيش يونيفرسيتار. صدقني جو ريسبكت يعني بزاف الناس اللي قرات في الجامعه كسوا في لافاك ولا في لي زيكول. جو ريسبكت لي زونسينيون باسكو يزون سوبر الحق يعني. انا خطره رحت نهار استعملت الباك هذاك تخوازيام هذاك رحت درت ايكول درت كوميرس انترناسيونال في خروبه. دخلت هكذايا بروميير كونفيرونس منا لقيت الخوا البروف حاك الميكرو يهضر جماعه في القدام شويه يتبعوا من اللور يلعبوا دومينو. خلعت بون قلت معليش جو في اوبسيرفي قعدت نستنى من بعد نشوف واحد الطفله رفدت الصاك تاعها رفدت المونطو تاعها وخرجت له في وجهه البروف خرجت له في وجهه. انا سما شوكي. بعد شفت قدامي واحد السيد قلت له سقسيك قلت له هنايا تخرجوا هكذا بلا ما دوموندو لا بيرميسيون تخرجوا كيما تحبوا. قال لي نورمال عادي شغل ما فيها والو. فوجور هذيك خروبه هذيك سيتي لا بروميير لا ديرنيير فوا ندخل لي كور. واش من عام هذيك عبد الرزاق سي عبد الرزاق؟ هذه سا دوا اتر ان 2006 نورمالمون 2006. ما عندهاش بزاف انا الله اعلم ما زالت هكا ليومنا هذا 15 اللي ما على باليش اذا راكم كاين اللي يقراو في الجامعه ولا اللي راهم يقراو في الجامعه احكيو لنا شويه في لي كومونتير على لونيفرسيتي تاع اليوم. هو شوف 2000 واش قال مي اليوم اسك ما زالت كيما راهو يقول ولا ديفلوبات ولا زادت هبطت. عطيونا ارائكم كيما نقولوا. انا سي جمال عندي ان سول كيما نقولوا كونساي اللي نمدو باسكو طبقته هنايا نهار قريب. شوف انا جو سوي بيرسون تري نورمال فريمون نورمال وشويه عليك يعني كيما نقولوا من ابسط ما يكون. ما كنتش نقرا في الدار ولا ندير دي شوز يعني اكسترا اوردينير. كانت عندي حاجه واحده كنت ناسيستي كاع لي كور